7 الصبح باكر قضاء الى كل الشرفاء في مدينة الحمزة. اليوم انتم ما تدرون ومعذورين، بس نريد الموجودين. هاي البلدية بها بوق، بها حرامية. اسمع، باكر كل اهل الحمزة، اهل الحمزة باكر تحشيد ومظاهره كل الوجهاء. التظاهرة استمرت أمام المجلس البلدي لقضاء الحمزة الغربي وسط هتاف المتظاهرين ضد الفاسدين والسراق وعدم قبولهم أن يكون شخص فاسد يتحكم بمصير القضاء. فلنشاهد. دبروها بالليل وهاي مفاجأة أغلب ولايتنا ما تدري. احنا جينا نطرد الحرامي، ما نريد حرامي بولاية الحمزة، وهذا ما أمك من عين وغاتي. راح نفزع الحمزة، مو الحمزة قبل، حمزة قبل كانت.